بسم الله، معاكم اسلام زيدان. هنصور حاجة تاني نمرة في باب البحر. اول باب البحر، اوضتين 6 سراير تشيل عيلة كاملة، حاجة واسعة وما شاء الله. هنجيب الفيو في الاخر، هنبدأ بالفيو الاول وبعد كده نختمه، يعني عشان الناس تشوف الفيو في الاول شكله ايه. في بلكونة اهي بالكراسي، وادي البحر معانا. احنا نعتبر اول نمرة عشان اللي قدامنا ده مش عمارة، تمام؟ بس للمصداقية احنا تاني نمرة. هناخد العفش وبعد كده نرجع نختم الفيديو والفيو. نبدأ بأول حاجة. هنا معانا سرير كبير ما شاء الله. البلكونة دي تفتح قبلي وادي الدولاب، وادي تمام. نفتح نشوف البلكونة تبص على ايه. ادي البلكونة بتاعتنا بتبص على الشارع. دي بلكونة مش رئيسية، تمام. البلكونة الرئيسية بتبص على ايه؟ على البحر. احنا بنطلع من هنا نخش يمين تاني نمرة على البحر، تمام. الشقة تفتح قبلي في بحري. مش عارف اقفل الباب من الأول، مش عارف. ودي معانا اول غرفة يا جماعة ما شاء الله، تمام. هندخل على الغرفة نشوف ايه اللي على اليمين عندنا. ادي غرفة تاني، 3 سراير ما شاء الله، 4 سراير، الله اكبر. كده غرفة هناك فيها سرير كبير، وهنا ادي سريرين، وادي سرير تاني بدلاب ودلاب تاني، وادي سرير. كده معانا 4 سراير وفي بلكونة هنا، تمام. اللهم بارك لصاحب المال. دي عايزة عيلة كبيرة هتشيل العدد بتاعها. البلكونة اللي هنا صغيرة من غير ما نفتحها. البلكونة دي تفتح قبلي، تمام جدا. هناك كان في سرير في أوضة، وأنا هنا 4 سراير، كده 5. نشوف في ايه تاني. هنا الصالة بتاعتنا، وادي التلفزيون عادي، مش شاشة برضه عشان تبقوا عارفين. هي العمارة فيها أسانسير، وادي السرير السادس. شقة مراوح، تمام. الشقة واسعة وحلوة، يعني هي حلاوتها اللي هي واسعة وتشيل عيلة كبيرة. وادي الحمام. اللي انت هتشوفوه في الفيديو هتيجوا تلاقوه. وادي السخان موجود، أهم حاجة. غسالة. تلاجتين دول، بس مش عارف هما الاتنين شغالين ولا ايه، بس ادي تلاجتين معانا، تمام. وادي المطبخ وادوات المطبخ الاساسية هتلاقيها موجودة قدامك. من الحاجات اللي انت شايفها في الفيديو برضه هتلاقيها، مش هتلاقي زيادة. ادي تلاجة وادي تلاجة، ماشي. وادي انبوبة استبن، عشان في انبوبة تاني اهي، تمام. ادي المعالق، تمام جدا. حلال. طب يا جماعة، خلينا متفقين ان الشقة دي كبيرة، تمام. اوضتين 6 سراير، الشقة ما شاء الله. احنا تاني نمرة. البحر، دي السفرة قدامنا ما جاتش في الكادر. وادي البلكونة بتاعتنا، 4 كراسي في البلكونة، واخدة نص زي ما احنا شايفين. وادي البحر، فيو بحر. الأسعار هتلاقيها برضو حلوة، مش وحشة. أسعارها هتلاقيها حلوة، في المتناول. صاحبها راجل محترم، اللي يكلمني يقول لي عايز الشقة بتاعت الراجل المحترم أستاذ أحمد، وأنا هعرف مين أستاذ أحمد، تمام. اتكلمنا قبل ما تيجي بأسبوع أو 10 أيام، هقول لك سعرها إيه وهحجز لك سعرها، وهنتفق على السعر ونخلص السعر وتبعت لي عربون يوم من قيمة الحجز أكد لك بالسعر. هننزل نكمل الفيديو تحت. هبقى نكمل الفيديو تحت في الشارع لحد ما اوصلك لحد الشارع بره، تشوف النظام ايه والدنيا ايه، وناخد جولة برضو بقى الفيديو تحت. بصوا يا جماعة، ده مدخل الشقة.
وادي الاسانسير بتاعنا. هو مفيش سلالم في العمارة تحت، يعني اسانسير على الارض على طول، مفيش حتى ضغط السلم. بصوا يا جماعة، احنا هنستأنف الفيديو من تحت، هنمشي بالكاميرا لحد فين؟ لحد البحر. مبدئيا كده احنا على الشارع الرئيسي دلوقتي، احنا في منطقة باب البحر وداخلين على منطقة فيروز في أولها. بقيت الشوارع والدنيا شغالة والشواطئ كلها شغالة اهي. نكمل مع بعض بقى فيديو لحد ما نتفرج على الشوارع شكلها ايه والدنيا شكلها ايه. الشارع دوت بتنزل تقف على الشارع وبتاخد عربية تمنية ب2 جنيه بالظبط، هتلاقي نفسك في قلب شارع اسكندرية. وهنا هختم معاكم الفيديو. لو عايزين شقة قولولي عايزين شقة أستاذ أحمد، وأنا إن شاء الله هظبطها لكم وأحجز عليكم. السلام عليكم ورحمة الله.